يلا بينا بقى نعمل الفطير المشلتت الجميل ده بطريقة سهلة وبسيطة جدا، وخصوصا شم النسيم بقى قرب. كل سنة وانتم طيبين، وما ينفعش من غير الفطير المشلتت. واديكم شايفين الفطير بسم الله ما شاء الله زي البطيخة، الله أكبر عليه. فأنا قلت بقى ايه، يلا يا هلا نعمل ايه أحلى فطير مع بعضينا. وأنا عملت معاكم أنواع كتيرة جدا للفطير، وكل موجود عندكم على القناة. حتى فطير الصعايدة الطبقات الكتيرة عملته معاكم في الصواني الكبيرة. فالطريقة اللي تعجبك يا ست اشتغلي بيها. بس المفاجأة في الفيديو ده هنقول ازاي نسحب السمنة اللي عملنا بها الفطير عشان الفطير يبقى خفيف معانا وصحي. واديكم شايفين الرقات بسم الله ما شاء الله. وكمان هنعمله من رقاقة واحدة هيديكي طبقات كتيرة. وانا دايما اقول اهم من الشغل تنظيم الشغل. يلا نسمي بالله وننظم شغلنا بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا يا ست جايبة كيلو دقيق، ونزلت عليه معلقتين سكر بودر وربع معلقة ملح صغيرة ومية من الحنفية وعجيني. انا عايزه عجينه طريه ملزقه، اللي هي هاله طريه وملزقه كده عشان الفطير يتفرد معاكي بكل سهوله. هقعد اعجن في البوله بتاعتي كده، وبعد كده هنزل على البنش بتاعي. الناس اللي متابعانا على القناه عارفه طريقه التمليك. طريقه التمليك دي اللي بتخلي الفطير او العيش يتفرد معانا بكل سهوله. هفضل املك فيه بالطريقه دي حوالي 5 دقايق. بعد ما ملكتها والعجينه ناعمه معايا هقطعها على 4، يعني معنى كده الكيلو هيعمل 4 فطيرات. ونجيب شويه زيت كده على البنش مكان ما عجنتي يا ستي، مش هنغلبك. وحولي الكوره واركني الفطير حوالي نص ساعه. بس غطيه كويس بكيس بتاع تلاجة، وغطي العجين بتاعك لازم يريح نص ساعه. كل ما يريح هيديكي نتيجه احلى بكتير. وادهني العجين كويس بالزيت وغطيه واسيبيه نص ساعه. روحي جهزي الطبليه بتاعتك او الترابيزه بتاعتك اللي هتشتغلي عليها. هناخد بعد ما ريح نص ساعه خدنا القطعه كده، ده حطينا تحتها زيت وفوقها زيت. لازم تدهني الترابيزه كلها زيت، وحط شويه زيت على عجينه وابتدي يا ست فردي كده من جوه لبره. تمام كده، اعمليها زي رغيف العيش. وبعد كده خدي من جوه لبره. الزيت هيسهلك عمليه الفرد. لا هتستخدمي عود ولا هتستخدمي مردانه، بايدك يا ست، كل شغله بايدك. بعد ما فردناها كده دخلي ايدك كده واقلبي ايدك كده واسحبي العجين لبره. اسحبي الرقاق لبره هتتسحب معاكي. كل ما تسحبي الفطيره ايه بتوسع معانا. ادينا فردنا الرقاقه بطريقه سهله وبسيطه جدا. انا هنا بوريكي شكل الرقاقه، شايفين ازاي غطت الترابيزه وكمان نزلنا بيها لتحت. شايفين الرقاقه سهله ازاي؟ سهله وبسيطه جدا. من رقاقه واحده هتعملي فطيره كلها طبقات. بعد ما فرطناها كده الرقاقه، هاتي السمنه بتاعتك، سمنه وزيت، سمنه بس الموجود عندك، وادهني الرقاقه كلها. انا كده بدهن الرقاقه كلها. بعد كده نطبقها على هيئه الظرف. اظن عارفين ازاي تطبقوها ايه الظرف ازاي. كل ناحيتين تطبقيهم على بعض، وهيبقى هيديكي شكل مربع في الاخر. يا رب تكون الكاميرا بتاعتي موضحه الصوره. المهم بعد ما ده وكل ما تطبقي ادهني يا ستي، وما تقلقيش السمنه كلها دي هنسحبها. بعد ما طبقناها على هيئه الظرف كده مربع، هنبتدي ايه نطبق كل ناحيتين قدام بعض كده، نجيبهم ايه على بعض. شايفين الطريقه سهله كده. حولناها لايه لكوره تاني. هات الصينيه بتاعتك ادهنيها، وخدي الفطيره دي واقلبيها على وشها كده. الحته اللي لمينا منها تبقى من تحت، وغطيها بكيس تلاجة واسبيها تاني. كل ما تسيب الفطير حوالي نص ساعة هي ايه يريح معنا. ندهن الترابيزة تاني زيت، ونجيب قطعة تاني كده بنفس الطريقة، وندوس عليها كده زي ما يكون ايه زي الرغيف العيش كده. ولو في ايدك دبلة او خاتم اقلعيها عشان ما تقطعلكيش ايه العجين. وادهني وحط شوية زيت، وابتدي برضو ايه من جوه لبره كده، اما توسعيها شوية. بعد كده ايه خدي العجين، دخلي ايدك تحت العجين واسحبي لبره. هتلقي ايه الرقاقه بتسحب معاكي بكل سهوله، وايه بتخف معانا كده، والرقاقه بتبقى خفيفه وزي الفل. بعد ما سحبناها كده هنجيب برضو السمنه بتاعتنا. السمنه بتاعتنا على فكره تكون سايحه شويه، يعني ايه ما تكونش سايحه قوي. وابتدي ادهني الفطيره بتاعتك، وبعد كده طبقيها ايه على هيئه الظرف. تمام كده. وكل ما تطبقي ناحيه ادهني سمنه، وما تقلقيش كل السمنه دي هنسحبها في الاخر. وهقول تاني اللي ما حطيتش لايك تحط له اللايك عشان فيديوهاتي توصل لكل الناس. انا كده بطبق الفطيره على هيئه الظرف كده، هيبقى شكلها مربع كل ناحيتين فوق بعضيهم. وكل ما تعملي ادهني يا ستي. تمام كده. خلاص انا كده ايه بطبقها على هيئه الظرف. وكل بعد ما نعملها مربعه على هيئه الظرف، خدي كل ناحيتين قدام بعض حطيهم على بعض. شايفين ازاي؟ خلاص بعد كده حولتها ايه لكوره تاني. ونجيب صينيه وندهنها كده بالسمنه،
ونحط فيها الفطيره وغطيها حوالي سيبيها حوالي نص ساعه. كل ما تريحي العجين كل ما يديكي نتيجه احلى. بعد ما نخلص الكميه كلها وارجع لكم تاني عشان ما اطولش عليكم الفيديو. خلاص انا كده عدى عليه ازيد من نص ساعه وانا مشغله الفرن على درجه حراره عاليه. وبايدك يا ست افرطي كده وما توسعهاش قوي عشان اللقمه بتاعتك تكون تقيله وحلوه. بعد كده الشبكه قرب الفرن من تحت ودرجه الحراره عاليه ومشغله الفرن من فوق من تحت. وبعد ما استوت معانا وزي الفل كده هنطلع الصينيه ونميلها نحطها على ارضيه المطبخ كده، وحطي تحتها طبق ميلي بمعنى اصح الصينيه عشان السمنه تنزل كلها والفطيره سخنه كده. الفطير بتاعك خفيف وزي الفل. طب السمن ده هنرميه؟ لا يا ستي مش هنرميه يا هاله. المهم السمن اللي هتاخديه ده تشغليه في المخبوزات. هتعملي كيكه، هتعملي فطير تاني، اي معجنات استخدمي السمنه اللي انت سحبتها من الفطير. وبعد ما سوينا الفطير وطلعناه من الفرن كده غطيه بكيس كده وحط عليه قماشه عشان الفطير بتاعك يبقى طري وزي الفل. انا بعد ما غطيته بس ما كانتش الكاميرا جابت وانا مغطيه الفطير بتاعي. انا هنا الفطير بوريكم الرقات، شايفين ازاي طريقه السوا مظبوطه جدا. الفطير بسم الله ما شاء الله. الرقات بتاعته لو قعدتي تعد الرقات دي ممكن تتعدى ال20 رقاقه. بسم الله ما شاء الله. من رقاقه واحده اديكم عملنا الفطيره كلها رقات. الله اكبر عليه. شويه فطير ما اقولكمش على الجمال والحلاوه. وهقول تاني انا عامله على القناه انواع كتيره جدا للفطير، واللي تعجبك يا ست اعمليه. وكل الطرق سهله وبسيطه. وهقول لكم ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان قناتي